علاوي حبيب قلبي ابو حسين، انا خادمكم الصغير. انت عندك نقص بشخصيتك بسبب اهلك. هلا شباب، شلونكم؟ اليوم راح نحكي بموضوع ترندات التيك توك. مرة جبت كلب سميته شيكي دودو. Hey, if you're still single, watch this. Could've sworn I was dreaming, for her I was fiending. حيصلخونه. دائما ترندات التيك توك تاخذ منحنى عشوائي وغريب. شوفوا وياي هذا الترند شلون بدا وين وصل. Don't wanna leave you anyone. هذا الترند فكرته انه يجيب لك شخصية من اختيارك ويخليها تغني اي اغنية انت تريدها. I won't lie to you. I know he's just not right for you. And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. لما اقول لك فيديو جاب 6 مليون لايك على التيك توك، راح تقول بينك وبين روحك اكيد فيديو هادف لان عجبه هواي ناس. شوف هذا. حيصلخونه. لكن ترند صراحة طلع بعض المواهب، وبعض المواهب لو باقي مدفون احسن. My mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. Fine light in the beautiful sea. I just to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I will be. I'm bright like a diamond. Shine bright like a diamond. يا اخي الموضوع زاد عن حده وصار مستفز. اكتب رايك بالتعليقات بخصوص هذا الموضوع، وبطريقك حط لايك واشترك بالقناة.